من بداية ما سويت الجبس قلت له زد لي كرت بالبصرة كون بي فايد، لحد الان ما طلع. والله راح اتخبط. طلع مال كربلاء وطلع مال، يعني انا متعمد قلت له زد لي كرت بالبصرة، هاي من بداية ليش ساعتها ما طلع. ما طلع. اشتلف والله ما اعرف. طيب. طلع مال البصرة وطلع مال كربلاء وطلع مال كركوك وطلع مال تل عفر ومال البصرة ما طلع. زديت 20 كرت، بس محافظة واحدة اختاريتها، قلت له زدت لي بسيارة طلع على البصرة، بس هذا اختاريت، ولا الباقي عشوائي، ولحد الان ما طلع. يعني وين رايح عشوائي؟ ما يعرف ابو السيارة بيها، بس يعرف انه هاي السيارة رايحة على البصرة، ولحد الان ما طلع.